سلام بنات ومرحبا بكم في فيديو جديد اولا فلوق جديد على القناه ديالي. غتشوفوني بديت لو فلوق هكا بالجليسه. انتم ما تعرفوا دابا علاش. اول حاجه علاش جلست هاد الجليسه، باقا كنلعب سخفت. بعدا فقت في الصباح فطرت، مشيت، كان عندي واحد رونديفو فيت في مشيت درتو، مشيت ليه، دزت السويقات، قديت الخضره اللي خاصاني، قديت بزاف ديال الحوايج اللي خاصيني، دزت عند الهريته هو كانوا خاصني هكا دي تروك خديتهم ودخلت حطيت التقديه حدا الباب، حيدت الجاكيت ديالي وانا جلست. قلت اول حاجه قبل ما نحيد حوايجي حتى حاجه غنهضر معاكم. اول حاجه بغيت نبدا بها البنات هو شكر خاص لكل بنت خدات من وقتها، كومونطات لي، تفرجات فيا، كليكات على البوطون ابوني، صيفطات لي ميساج. هادشي كيشرفني وهادشي كيزيد يشجعني انني نخلي لكم محتوى زوين في الفيديوهات ديالي. نتمنى انني ننال الاعجاب ديالكم. مرحبا والف مرحبا باي بنت يلاه التحقت بنا على القناه. بالنسبه للناس اللي مازال ما اشتركوش ما تنساوش الضغط على زر الاشتراك، هادشي غادي يفرحني اكثر وغيزيد يشجعني اكيد. هادشي اللي بغيت نقول لكم. ميرسي ميل ميرسي، شكرا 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 شكرا. الوغ نبداو الفيديو. علاش درت هاد الجلسه البنات؟ حيت مؤخرا توصلت بزاف ديال الميساج وبزاف ديال البنات كانوا مهتمين بواحد الامر اللي صراحه نقدر نقول لكم حسيت بان فيغتي ان الناس ولاو كيهتموا بالماكله ديالهم، ولاو كيهتموا ان ما يخشيوش اي حاجه في فمهم اولا اي حاجه للكرش ديالهم. وبعيد كل البعد ان الناس بغاو يضعفوا اولا بغاو يرققوا، بالعكس كيهتموا بالصحه ديالهم اكثر، وهادشي حاجه زوينه. الوغ لو برودوي اللي غنهضر لكم عليه اليوم واللي بزاف ديال الناس كانوا انتريسي باش نهضر عليه هو لا سبيرولين. دونك فايتو شاركتو معكم في واحد لو فلوغ سابق، ولكن ما طرقتش الامر بزاف حيت لو فلوغ غيجي طويل بزاف. دونك اختاريت انني ندير معكم هاد الجلسه باش نهضر فيت في عليه ونعطيكم ما امكن زعما المعلومات اللي خصكم تعرفوا دغيا وما تحسوش براسكم جالسين في شي قسم في شي درس ديال السيونس. دونك اول حاجه غادي نبدا بها، هاد لا سبيرولين شناهي؟ هاد لا سبيرولين سي اون الغ اولا طحلب. كنقولوا طحالب طحلب. اللون ديالها كيكون ما بين الاخضر والازرق بحال هذا اللون هذا اللي كاين في لابواط، و كتجي على جوج ديال الاشكال. دونك كاينه اون بودر كيما خديت انا، وكاينه اون جيلول واخا. الوغ الحاجه الوحيده اللي ما كتعجبنيش في هاد السبيرولين، حاجه وحيده اللي خايبه فيها وماشي خايبه بزاف صراحه، هي الرائحه ديالها. صراحه واحد الرائحه اللي شي شويه ما كتعطيكش لونفي انك تاكل شي حاجه بنينه. ريحه بحال لي زالك، بحال داكشي بحري، ما عرفتش كي غنشرح لكم. المهم هو كيجي على هذا اللون هذا وكتجي اون بودره عاديه. دونك هذا سي لو سول انكونفينيون بالنسبه ليا، وما واحد اخرين زعما الناس غيجيو عادي. بالنسبه ليا غتقولوا لي زعما بالنسبه ان الرائحه ديالها دايره بحال هكا، كون خديتيها اون جيلول احسن، سي فاسيل افالي وما غاديش ديرونجيك بزاف صراحه. ولكن انا خديتها لجوج ديال الحوايج، داكشي علاش خديتها اون بودر اللي غادي نطرقوا ليهم دابا. الو اول حاجه غادي نبداو، بغيتكم تعرفوا ان هاد السبيرولين يمكن ياخذوها الاغلبيه ديال الناس اللي بغاو يضعفوا، الناس اللي كيمارسوا الرياضه، الناس اللي بغاو يرققوا. واخا غادي نطرق لكل شخص بوحديته. الوغ الناس اللي باغيين يغلظوا علاش غادي ياخذوها؟ غادي ياخذوها كوم ان كوب فان، اولا غادي يسد ليهم الشهيه باش ما ياكلوش بزاف او كور دو لا جورني، وفي نفس الوقت كيستافدوا من المواد اللي غنيه بهم هاد السبيرولين، منها البروتينات ما كتغلطش طبيعه الحال. دونك كاين البروتينات، كاين الفيتامينات، كاين الحديد اللي هو مهم بزاف وبزاف ديال لي زوليغو اليمون اللي ما غاديش نطرق لهم بزاف باش ما تجيش لا فيديو طويله. اللي غادي نقدر نقول لكم ان هذا ماده طبيعيه 100% وفيها بزاف ديال الحوايج اللي الجسم ديالنا غادي يستافد منهم بدون ضرر. بالنسبه للناس اللي كيمارسوا الرياضه كياخذوها مثلا في السموسي في الصباح، كياخذوها مع دانون، كياخذوها مع بزاف ديال الحوايج حيت الي تري ريش اون بروتيين. غادي تلاحظوا ان كاع لي زاسيت ديال الناس لي سبورتيف كياخذوا بروكولي، لي زابينار، البقوله، بزاف ديال الحوايج هكا خضراء. وخاصكم تعرفوا ان هاد الحوايج اللي كتكون عندنا في الكوزينه وكيكون اللون ديالها اخضر بحال هذا السبيرولين كتكون غنيه جدا بالبروتينات والحديد. بحال دابا اللحم الا خدينا 400 غرام سي ليكيفالون ديال معلقه صغيره ديال السبيرولين اولا 6 غرام ديال السبيرولين، يعني كتحتوي على كميه صغيره. دونك تخيلوا معايا انكم كل نهار تاخذوا عصير ديال البنان ولا الافوكا، المهم على حسب الشهوه ديالكم، وتزيدوا معاه معلقه صغيره ديال السبيرولين اللي تري ريش اون بروتيين، يعني كتنفعوا الجسم ديالكم. بالنسبه لي بيرسون كي سون دينوتري، لي بيرسون كي سون دينوتري البنات راه ماشي هما الناس اللي ضعاف وبغاو يغلاضوا، لا،
لي بيرسون كي سون دانيو بري اللي هما عندهم واحد الخصائص ديال واحد المواد في الجسم ديالهم. دونك الجسم ديالهم ما فيهش بزاف ديال المواد اللي محتاج ليها. دونك هذا مكمل غذائي اللي غياخذوه اللي غيستافد منه الجسم بالنسبه للحديد، بالنسبه للفيتامينات، بالنسبه للاملاح المعدنيه وبزاف ديال الحوايج غادي يتنفع بها الجسم ديالهم، ماشي معنيتها انهم غادي ياخذوه وغيغلاضوا. دونك غادي نرجع بالنسبه ليا انا علاش خديتها. الو خديتها كما قلت لكم الجوج ديال الحاجات. هذاك الشيء علاش خديتها اون فورما بودر. اول حاجه جو سوي اون بيرسون انيميك، عندي دي كارونس اون فير اولا انا فيا فقر الدم. واخا بواحد الكميه اللي قليله بزاف ما خصنيش نتهاون عليه، وخاصني اشاك فوا ناكل ماكله اللي كتكون ريش اون فير اللي فيها الحديد بزاف، وهذه فيها الحديد بزاف اكثر ما كتخيلوا. داكشي علاش اختاريت هذا المكمل الغذائي. نبقى نديرو مثلا في عصير، اولا انا كناخذ مثلا جوج ديال الياغورت في النهار، كندير مثلا معلقه في النهار، نص معلقه في الصباح ونص معلقه في لاكولاسيون الثانيه ديال العشيه. الحاجه الثانيه اللي خديتها ليها هي الوصفات الطبيعيه. يمكن لكم حتى البنات تخيلوا شحال من وصفه كندير مع هاد لاسبيرولين والنتيجه كتكون اكثر من رائعه من اول استعمال. ماسك ديال الشعر، ماسك ديال الوجه، وبزاف ديال الوصفات. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم واحد لو ماسك اللي كيلاق، غادي يكون المهم غادي نبارطاجي معكم اللي كيلاق بجوج ديال البشرات، البشره اللي دهنيه والبشره اللي جافه. الحاله ديالي جفاف حاد حيت كاين البشره جافه وكاين الجفاف ديال الجهان كنلقى يندن. دونك دابا السؤال اللي كيتطرح ليا بزاف هو فين يمكننا نلقاوها. كتباع صراحه في لي فارماسي وفي لي بارافارماسي، واخا ما كنصحكمش بهم لي بارافارماسي سورتو. لي فارماسي كاينه، ولكن بعض المرات ما كتلقاوهاش، كتقول لك سور كوموند وما كتكونش عارف لا مارك اللي غادي تجيب لك باش تمشي تبحث عليها براسك واش مواد كيميائيه 100% او بزاف ديال الحوايج. دونك كاين شي شويه ان دوت. صراحه الا كنتو كتعرفوا الفارماسي اللي قريبه لكم اللي كتثقوا فيها ما فيها حتى شي باس انكم تسولوهم باش زعما يعطيكم هكا لو برودوي 100% ناتوريل. انا بالنسبه ليا خديت هذا ديال ارومازون حيت كنثق فيهم بزاف. سي اون مارك فرونسيز اللي كتستعمل مواد طبيعيه 100% ومعروفه ومشهوره في فرنسا ودول اخرى، حيت الناس كيستعملوها بزاف. وفايتو شاركت معكم واحد لو كيت ولا واحد لو باك اللي سمعت براسي، واحد لا كريم هيدراتونط المهم فيها بزاف ديال المنافع ما نهضروش عليها بزاف. دابا حنا نفوكاليزاو شي شويه على السبيرولين. بالنسبه ليا انا بحثت ولقيت ان واحد لاباج انستغرام كتجيب لي برودوي ديال ارومازون ياك 100% ناتوريل، وهذه حاجه زوينه. منها مواد الزيوت هكا، مكملات غذائيه، بزاف ديال الحوايج اللي غادي تلقاو عندهم. تدخلوا لاباج وتكتشفوها. الا كان كيهمكم الامر غادي نخليها في صندوق الوصف، وخديتها من عندهم ب 70 درهم وسي ان بري تري كونفينابل صراحه بارابور لا كونتيتي اللي فيها، حيت نورمالمون كدير 120 درهم 80 درهم على حساب كل واحد وشنو كيبيعها. انا هذه ثقه فيها 100%، داكشي علاش بارطاجيتها معكم، وغنخلي لكم لاباج في صندوق الوصف الا كان كيهمكم الامر. وبركه بلا بلا حيت سخفت سخفت راسي بالهضره. صافي هادشي اللي كاين. نحبس هنا ونمشي نبدل حويجاتي، نغسل وجهي، ويلا نبداو نهارنا في الدار. شوفوا شنو غندير. انا رجعت معكم لبست عليا بيجامتي وبانطوشي باش نكون هكا اليز. دونك اول حاجه غادي نبدا بها هو غادي نوريكم التقنيه اللي خديت، وعاد نبداو الخدمه. يلا اول حاجه البنات خديت شوكولا. واخا شوكولا نواحد غادي ندير لكم اليوم، ولا غادي ندير ليا غنبارطاجي معكم اليوم واحد الوصفه ديال واحد الكاطو. خديت نص كيلو ديال العدس حيت ولا غندير الغدا، مطيشه، فلفله حامض، خديت غير 3 حيت كيكرم ليا. خديت هاد البنان الصغيور كيعجبني بزاف، شويه ديال البطاطا حيت قربات تسالي، والبصله والمندارين. هادشي اللي خديت. واخر حاجه خديت شي شويه ديال الكبده. انا غادي نبدا نصب العدس ديالي.
صراحه اسهل وصفه في العالم هي العدس، وعارفه بزاف ديال الناس كيديروها، غير هو بزاف ديال البنات صراحه كيقولوا لي الوصفات كيكونوا خفاف ظراف، طالبات ولا كيقراو وساكنين بوحدهم بزاف ديال الحوايج. الوصفه هذه غادي نشاركها مع الناس اللي زعما ساكنين بوحدهم ومازالين صغار ومازالين ما كيعرفوش يطيبوا مزيان. نحاول نقيس كاع الفئات ديال البنات اللي عندي في القناه باش هكا كل وحده فيكم ما تقلقش وتستافدوا كاملين ان شاء الله. دونك اول حاجه خديت انا طنجره صغيره، حيت الكوكوط ديالي كبيره بزاف ما نستعملهاش صراحه. خديت شويه ديال زيت البلديه، غنزيد عليها العدس ديالي من بعد ما نقيته وغسلته، ما تحتاجوش ترطبوه بصراحه. غادي نزيد لها بصيله محكوكه، مطيشه محكوكه، شويه ديال الملحه، شويه الابزار، شويه ديال التحميره، شويه ديال الكمون وشويه ديال السكينجبير. وغادي نحك هكا ضريس ديال الثومه يكون شي شويه غليظ، وغادي نزيد هكا معلقه كبيره شي شويه ديال المطيشات الكوك، وغادي نمرق. نزيد شويه ديال القزبره ومعدنوس. كنسد عليه تيطيب لينا على خاطر مرة نطلع عليه. هنايا البنات انا الجزار تنقول له يقطع ليا الكبده، كينقيها مزيان وكلشي وكيقطعها ليا هكا بحال ديستيك رقيق وقيم. درت فيها هنايا ضريس صغيور ديال الثومه، شويه ديال الملحه، السكينجبير، شويه التحميره، كمون وسكينجبير، شويه ديال زيت البلديه، شي شويه ديال القزبره ومعدنوس. صافي غادي نغطيها بابي شوف هذا الزيت، وغادي نخشيها في الثلاجه باش ترتاح شي شويه وتشرب هذوك المكونات حتى يقرب يطيب ليا العدس، عاد نجبدها باش نكملوا الوصفه ان شاء الله. المهم انايا غسلت الماعن اللي خدمت فيهم باش ما يتجمعوش عليا، وهنا كنقطع الشوكولا باش نديروا البراونيز ان شاء الله. غادي نشارك معكم الوصفه كيفاش كنديرهم، كيجيو هائلين بزاف بزاف، كيجيو زوينين وبنانين وكيعجبوني انا بزاف. انا كنختار هاد الشوكولا هذا ديال الماكاو، راه غليظ شفتو كي داير. دابا كنحاول نقسمو هكا شي شويه بالموس باش ملي ندوبو يجيني سهل. هانتوما معايا. نبداو على بركه الله ان شاء الله بالمقادير ديال البراونيز. غادي نحاول نعطيكم العبارات بلا ميزان حيت انا براسي ما عنديش الميزان وكيعجبوني الوصفات فاش يكونوا هكا بالكيسان ولا مهم بحال هكا. اول حاجه غادي نحتاجو 2 بيضات. هنايا عندي 200 غرام ديال الشوكولا ديال الحلوى اولا ما يعادل 28 قطعه دوك ديال 4 ريال اللي كنشريهم من عند الحانوت. هادوك تقدروا تستعملوا 28 وحده. المهم انا هنايا الهري قلت ليها باللي عافاك 200 غرام نيشان، وقطعته على هذا الشكل باش يجيني سهل باش ندوبو. عندنا واحد سكر فاني و3 ديال الخنيشات ديال البودغ ديال الكاكاو المر. الا ما عندكمش خنيشات ديال البودغ دو كاكاو عندكم غير بالعبار، خذوا 2 معالق كبار عامرين مزيان. هنا عندي 100 غرام ديال الزبده. انا عندي بدويه، ديك بدويه اللي مربعه فيها 200 غرام، دونك قسمتها على 2. هنايا عندي 100 غرام. غادي ناخذوا 2 كيسان ديال اولا 180 غرام ديال الطحين، ما يعادل 2 كيسان ديال العنبه ما عامرينش حتى الفم، شي شويه خاويين من الفوق، شي شويه ماشي بزاف، دونك 2 كيسان ديال العنبه. هنا عندي تقريبا واحد 10 حتى 11 معلقه ديال سنيده وقبيصه ديال الملحه. اول حاجه البنات غادي نبداو بها هو غادي ناخذوا الشوكولا ديالنا مع 100 غرام ديال الزبده، وغادي نديروه في حمام مريم،
ونخليوه حتى يذوب على خاطر خاطرو ونبداو نحركو. الوغ من بعد ما داب لينا الشوكولا ديالنا وما حدو سخون، غادي نزيدو ليه السكر سنيده باش يذوب ما حدو سخون. لو سكر فاني. بون غنخليو هذا الخليط يبرد شي شويه، ما غاديش ندير فيه البيض دغيا حيت مازال سخون وما يطيبش ليا فيه. غادي نمشي باش نمزج المكونات الجافه في ان بول. غادي ناخذ 2 كيسان ديال الدقيق ديالي اللي غادي نغربو لهم مزيان. هاد المرحله مهمه البنات، ما ديروش الطحين ما مغربلش. قبيصه ديال الملحه، ساشي ديال الكاكاو حتى هما نغربلوهم. نمزجوا هاد المكونات مع بعضياتها مزيان مزيان. من بعد ما برد لينا الخليط مزيان مزيان، غادي نزيد البيضه الاولى وغنحرك. وعاد غادي ندوز البيضه الثانيه. نجي وغادي نضيف الخليط اللي وجدت ديال الطحين والكاكاو، وغادي نبقى نضيف بشويه بشويه حتى نمزج المكونات مع بعض. دونك هكا كنكون حصلت على هذا الخليط هكا كيكون ثقيل ومعلك، ماشي بحال الكيك. دونك هذا كيجي شويه ثقيل. الوغ هنا في واحد لومون اللي كيدخل الفران انا خديت هذا ديال الزاج ودرت ليه بابي كويسون باش تجيني سهله باش نحيدها. وغادي ناخذ هذا الكراريطه اللي كتعجبني بزاف لا للضياع، وغادي نكب الخليط ديالي. صافي دونك يكون هذا هو الشكل النهائي ديالها. ودابا غادي نمشي ندخلها الفرن على درجه حراره 180 وغنخليها 30 دقيقه. غادي ندوز نرد هاد الماء بلاصتهم ونغسل هاد الروينه هذه اللي درت، وعاد نرجع معكم. هنايا هي الكيسه ديالنا طابت، كتجي على هذا الشكل هذا. الوغ البنات العدس طاب، البراونيز هو طاب. كنتسنى غير يبرد شي شويه باش نوض نقدم لكم الشكل النهائي ديالو من بعد ما نقطعو. الكبده باقا في الثلاجه مشرمله، راه غير تعطل واحد شي شويه على الغدا، دونك مازال ما غاديش نمشي باش نكمل الوصفه ديال الكبده ان شاء الله. غادي نجلس نمونطي، دونك غنبروفيتي من هذا لو مومون نجلس نمونطي هذا لو فلوغ هذا باش ان شاء الله ما نتعطلش عليكم بزاف بزاف حيت دابا صافي 2 جوع واقيلا ما حطيتش فيديو وصافي. هادشي اللي كاين. دونك هانتوما معايا نمونطي ونعاود نرجع لكم اتوت على الوغ البنات هما لي براونيز كيفاش كيجيو على هذا الشكل هذا. شتي من الفوق كيجيو هكا شي شويه مقرمشين، ومن الداخل كيجيو معلكين. راه خليتهم بردوا مزيان
صافي. دونك انا قدمتهم هكا، درت عليهم شويه ديال لو سكر كلاصي من الفوق. يمكن لكم تزيدوا معاهم الكركاع في الخلطه وعاد تدخلوهم الفران. انا اكتفيت بهم هكا وصافي. دونك هكا من الداخل كيبانوا بحال خضرين الوغ كو هما هكاك تيجيو معلكين وفازكين. دونك صافي. الوغ انا جبت الكبده ديالي من الثلاجه. الوغ هنا غنزيد لها بيضه كامله بنانه ودابا غادي نجيب اناء عادي وغادي نجيب لا شابلور. انا هاد لا شابلور البنات فايت وشاركتها معكم يمكن في التقديه ديالي ديال الشهر ولا شي حاجه بحال هكا، المهم عاقله انني بارطاجيتها معكم. ها هي واعره بزاف البنات هاد لا شابلور. خودوها من مرجان كدير شي 19 درهم الا ما خفت نكذب ولا ميم با، مهم ما عقلتش، ولكن زوينه. ها نتوما شوفوا الداخل ديالها كيفاش داير، ماشي هذاك الخبز اللي رقيق هذيك كتجي شي شويه غليظه. صافي وغادي ندير الكبده ديالي كامله في لا شابلور. الكبيدات اللي درت بلا شابلور وشرموله ها هما. الزيت ديالي من بعد ما سخنات كنقصوا عليها ونخليوهم يطيبوا على خاطرهم باش يطيبوا لنا من الداخل. البنات انا غسلت وجهي من المكياج ومسحته مزيان بما ورد. تغدينا الحمد لله كبده واعره. البنات الا جربتوها صيفطوا لي التصويره في الانستغرام. شنو كنت بغا نقول لكم اخر؟ دابا غسلت وجهي باش نمشي ندير نوريكم بارطاجي معكم لو ماسك اللي كندير ديال لاسبيرولين، حيت يمكن غادي نتعشاو برا على حساب راجلي هادشي اللي قال. تشهى السوشي دونك يمكن غادي نمشيو ناكلوه في الليل. دونك ما غاديش نطيب العشاء ما حتى شي حاجه. و اون اتوندون حنا كنتفرجوا، ولكن غنمشي دغيا ندير الماسك باش نجي نتكا ونترخى مع راسي. يلا هاد ميني فوا صراحه كاين فيه لي غوسيت. الوغ لاسبيرولين كتجي على هاد الشكل هذا. غادي ناخذ نص معلقه صغيره وغادي نمزجها بشويه ديال العسل. الوغ انا كنمزجها بالعسل حيت عندي لابو تري سيش ناشفه بزاف. الناس اللي عندهم البشره دهنيه يمكن لكم تمزجوها يا اما بما ورد او لا بالماء عادي، ما تكومبليكيوش عليكم دي شوز. دونك تا ما ورد زوين او لا الماء عادي. المهم انا غنخلط هاد المكونات مزيان ونرجع معكم. ابليكيت لو ماسك كامل في الوجه ديالي. غادي نمشي نترخى. الماسك ما كيبغيش تنوضي ولا تبقاي تحركي من هنا ومن هنا ومن هنا. شدي السداري وترخاي، تفكري في حتى شي حاجه باش يعطي الفي ديالو. غنبقى المده تقريبا واحد 15 حتى 20 دقيقه بما ينشف ليا وحتى اللون ديالو كيتغير ونرجع معكم. المهم البنات ها هو الماسك ديالي كرم. شو نمشي نوصلو ونرجع معكم. الوغ البنات مشيت غسلت وجهي، عرفتي كنحس به تنقى من الاعماق ديالو ورطيط ما دايره ليه لا كريم ايدغاطونط لا حتى شي حاجه. الراحه صافي هادشي اللي كاين. دونك غادي نمشي نلبس حويجاتي باش نخرج نتعشاو برا ان شاء الله ونديكم معايا. المهم البنات انا يلا لبست حويجي ان كولمونطي سامبل هكا في البلو ماران، جاكيت عادي هكا وجين سامبل ما فيه حتى حاجه ولي بوتين ديالي صافي.
المهم حنا غادي تشهينا ناكلو السوشي في العشاء، دونك غادي نمشيو لبيوك هو اللي كاين هنا في مكناس، هادشي اللي كاين. دونك يلا نمشيو نتعشاو، نديكم معنا عدود. البنات حنا يلا وصلنا للدار، بدلت حويجاتي، ديماكيات، ادغطيت وجهي وكلشي، خدام على المونتاج ديال لو فلوغ باش ما نعطلوش عليكم. شكرا على التتبع ديالكم وشكرا على المحبه ديالكم. الناس اللي ما متابعينيش في انستغرام ما تنساوش تدخلوا عندي وتتابعوني فيه، ومن هنا الفيديو الجاي ان شاء الله نعاود نتلاقاكم. بوسه كبيره ليكم، باي باي.